السلام البنات، كدايرين؟ بخير؟ نتمنوا يا ربي يكون كلشي مزيان، كلشي في صحة جيدة يا رب. البنات، بغيت نوريكم شنو شريت اليوم. بعدا جبت البطاطا، جبت البنات، جبت البطاطا وهنا الحامض وهذه فلفله حلوة البنات شوها، وهذا الربيع، وهذا البنات الخس، ها هو جبت الخس ياكم. هنا عندي الزيتون. عرفتوا علاش بغيتو البنات؟ الخبيزه، هي خبيزه كنت صايبتها قدامكم، قلت لكم انا نبغي نطيبها، نوريكم كيفاش ندير لها. خرجتها دابا من الفريغو، من الثلاجه، باش نطيبها. غنطيب الخبيزه العشاء. وعندي هنايا ال maïs، الذرة ومايونيز، وخديت واحد ال boîte تاع الطون مع صغير، خديت حكه الطون، مبقاش عندي الطون في الثلاجه. هادو باش غنديرهم الروز البنات، غنصايب سلطة ديال الروز وغندير الخس شلاضه وهاد الزويتينات ديال الخبيزه البنات. حامضه مرقده، اش كيدير؟ عطاها ليها نورا، ما عرفتش عطاك الحامض دايرة هكايا. ما عليناش البنات. هذا الزيتون غنديرو في الخبيزه ياك. وعندي هنا بطاطا غنغسلها دابا ونبريباريها، هي وفلفله حلوه. عرفتوا واش بغيت نديرهم؟ هنا غنوريكم البنات. هاد الحوته، جبت هاد الحوته البنات، ها هي بوري مغسوله ومقاده، جبتها من المرجان. غنديرها البنات في اللاطه، نديرها في اللاطه. شوف كدير البنات، زوينة انا من زيناتها. غنديرها البنات هادي في اللاطه، غنديرها مع بطاطا ومع البطاطا وفلفله حلوة ومطيشه. ندير شوية البطاطا البنات اللي كيبغيو البطاطا، اما انا كون جات عليا نديرها بالفلفله حلوة ومطيشه، تجي على من الزينات. المهم غندير مع شوية البطاطا على حساب الكميات، نقية جديدة البنات. وغندير معها شوية الخبيزه، حيت الخبيزه كتبغي الحوت، انا كيعجبني الخبيزه، كتعجبني ناكل مع الحوت. غندير لاطه ديال الحوت في الفران وغندير الخبيزه. ودرت الخس هنايا البنات، ها هو كيترطب، شوف الخس باش كيترطب باش نصاوب به شلاضه. وهنا بعدا غسلت شوية الربيع ودرتو كيتسخطر باش نديرو في الحوت. الحوت ما كنبغيش ندير فيه البنات الربيع من الفريغو، عندي ربيع في الفريغو مقصص ولكن ما كنبغيش نديرو. غسلت هذا، كنبغي ندير فيه ربيع جديد، حيت كاين شي اكلات كيبغيو الربيع، من الاحسن الربيع يكون جديد، يكون باقي طري، يكون باقي المفعول ديالو زوين. هادشي اللي موجده دابا، وريتكم دابا اشنو موجده. هاد الفلفله حلوة على الله غنغسلها، باقا ما غسلتهاش، بنتي حدايا كتغسل ليا ميعنات. وريتكم دابا اشنو شريت، اشنو وجدت، وغندير فيديو بنات باش نوريكم الحوت. غنبريباري شوية نفصل دابا شي حاجة باش ما يجيش فيديو طويل، وغنبريباري البنات وندير معكم فيديو اخر باش نوريكم خبيزه والحوت كيفاش غندير ليه يا البنات. وما تنساونيش يا البنات من partage، الله يسهل عليكم، partage مع العائله، مع الاصدقاء، وشي commentaire زوين بحالكم. والله يسهل على اي وحده، والله يصاوب ولا يحشمنا البنات. يلا نخليكم البنات، غنبريباري شوية باش ما يجينيش فيديو طويل، ونوريكم كيفاش غندير الحوسة ديالتنا، نوريكم كيفاش غندير ليها، ونوريكم خبيزه حتى هي كيفاش غندير لها. غندير لها طريقه ساهله غتجي مزيانه. خبيزه كتعجبني انا خبيزه، وكندير في نفس الوقت كندير طريقه زوينة وسهلة وكتجي فنه البنات. يلا نخليكم البنات، ونتمنى نكونوا خفاف على قلبكم.